فكرتني والله بنت امبارح، ست امبارح كانت عندي قالت لي يا دكتور احنا عملنا عندك العمليه من سنه والبنت لسه بتشخر. فانا برضو الصراحه اتضايقت، يعني ليه يعني مع ان انا اعمل لها عمليه وبتاع. فقلت لها هي مليانه؟ قالت لي مليانه جدا. قلت لها طيب ورقبتها قصيره كده؟ قالت لي. قلت لها هتلاقيها اللوز ما شلناهاش او هي عملت لحميه بس؟ قالت فعلا. قلت لها هتلاقي لوزها كبيره يعني. ففعلا قالت لي ان كل ده موجود. فقلت لها ايوه ده مشاكل تانية. انا مش العمليه لا قدر فيها مشكله، لا هو صح. فعلا في مشكله تانية عامله الشخير، لكن الناس مش عارفه الموضوع ده. يعني الناس فجأة يعني السائد انا عملت اللحميه بقى المفروض الشخير خلاص يقف، على الرغم ان الموضوع اشهر في الاطفال زي ما قلنا، في الاشهر في الاطفال فعلا لما الطفل بيعملها لا بيتحسن، لكن في الكبار الموضوع مش كده.